انتفضنا على وقعنا، بس انتفضنا بطريقتنا الخاصة. بعدنا بأجواء الانتفاضة ببيت الكل، وضيوف الحلقة جيزيل خوري، بديع أبو شقرة، موفق حرب، وزاهر قيس، وعدد من الضيوف يلي صاروا حديث الناس، ومفاجأة من النجمة إليسا. هذا الوطن لألنا وكلنا للوطن. بيت الكل مع عادل كرم، جمعة 8:45 المساء، مباشرة على MTV.